السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كيف دايرين مع رمضان؟ كيف داير الصيام؟ كيف داير صيامكم؟ الحمد لله على كل حال. اليوم غنقدم معكم واحد البسطيله الحوت. شهيت ندير بسطيله ديال الحوت. ايوا ونوض نشوف شنو عندي في داكشي في الكونجيلاتور. ايوا قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. هنايا انا غندير غير بسطيله، ويمكن لكم حتى ديروا بريوات، ديروهم دي سيكار ديال الحوت على حسب الذوق ديالكم وعلى حسب نتوما شنو بغيتوا ديروا. انايا هنايا متوفر عندي شويه ديال الكالامار والحوت بيض. هنا عندي هذا الفرخ، المهم دي مورسو ديال الحوت بيض وصافي. داكشي اللي كيف ما قلت لكم اللي متوفر عندكم. بسم الله على بركه الله. غنبدا نشارك معكم داكشي ديال البسطيله. بسم الله نوريكم المقادير. المهم كيف ما قلت لكم هنا عندي الكالامار. غير باش نقول لكم راه تديروا حتى الكريفيت حتى هو تيدار، غير انايا داكشي اللي متوفر عندي في الكونجيلاتور هو اللي درتو. ما عنديش الكريفيت، ما عنديش الكريفيت. عندي الكالامار، عندي الحوت بيض دي مورسو هكا قطعتهم طريفات. كيف قلت لكم هذا عندي الفرخ. غنحتاج الفيرميسيل. هذا الفيرميسيل ما تاخذوش الزرقاء، هذيك الزرقاء ما تتعجبنيش انايا. كناخذ هذه الحمراء، تتكون الباكيه ديالها حمراء، كتكون مصنوعه من الروز وهي اللي تجي زوينه في البسطيله. هاد الفيرميسيل كناخذوها نطيبوها في الماء طيب، نديروا الماء طيب يغلى مزيان وتنديروها في الماء طيب باش تفرق لينا. وملي تفرق لينا تنقطعوها بالمقص كامله، تنقطعوها بالمقص طريفات صغار. عندي الثومه، عندي الربيع، عندي الحامض، عصير ديال الحامض، عندي في الاقامه عندي شويه ديال الهريسه، وعندي السودانيه حاره. حيت الحوت كلشي تعرف باللي الحوت تيبغي الحار مزيان، خاص الحوت يكون حار. فاش تاكل ديك البسطيله ولا البريوات تحسي بديك الحرور ديال الحوت كتجي زوينه. شويه د الاقامه هنايا، عندي التحميره، عندي الكمون، عندي الابزار، وعندي شويه د الملحه. عندي شامبينيون نوار. هاد شامبينيون نوار راني ديجا درتو في الماء طيب، غليته مزيان في الماء طيب. عاد غادي نقطعو طريفات صغار كيف ما كتشوفوا. شوفوها هو راه كبير. هذا غنقطعو طريفات صغار. عندي هنايا شامبينيون عادي، شامبينيون بلون، وهذا شامبينيون نوار. عندي الزبده باش غادي نصوتي الحوت ديالي، وعندي صوص صوجا. فوالا هادو هما المقادير. نعاود معكم المقادير. كيف قلت لكم عندي كالامار، وعندي الحوت البيض، الاقامه، الثومه، الربيع، الحامض، الهريسه السودانيه، شويه التحميره، الكمون، الابزار، الملحه، ولي شامبينيون بلون، شامبينيون نوار، والفيرميسيل اللي غادي نديروه في الماء سخون وغادي نقطعوه طريفات، والزبده باش غادي نصوطيو الحوت، والصوص صوجا. بسم الله على بركه الله. انا غادي نبدا نصوتي في هادشي ديالي ونوريكم كيفاش غادي نديرهم. فوالا البنات، دابا هي المقيله درتها تسخن. غنزيد عليها الزبده، نزيد عليها الزبيده فين غادي نصوتي الحوت ديالي. فوالا هاد الزبيده ديالي. غادي نبدا نزيد الحوت من واحد غنصوتي. غادي ندير هذاك الحوت البيض. يلا دابا غادي ندير الحوت. صوطه كيف قلت لكم. انا راني عندي غير هذا والكالامار والكريفيت حتى هو تيجي غزال، ولكن انا ما متوفرش عندي الكريفيت دونك ما درتوش. عادي ماشي مشكل. دابا غادي ندير غندير شويه ديال الملحه،
شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون، وشويه ديال التحميره، شويه شويه قبيصه قبيصه. شوفوا معايا البنات، هنايا غادي نبقى نصوتي في هذا الحوت ديالي حتى ينشف من الماء. شوفوا راه طلق الماء بزاف، خصني نبقى نصوتي فيه حتى ينشف مزيان من الماء. البنات نسيت ما قلتش لكم شويه ديال صوص الصوجه ضروري حتى هيايا، ضروري شويه صوص الصوجه كتعطي واحد المذاق واحد البنه ديال الحوت زوينه. سمحوا لي انا راه كنبقى نقول البنات نسيت بلي راه حتى الرجاله تبارك الله ولاو تيطيبوا حتى هما، ولاو تيحنتوا العيالات في الطياب. فوالا المهم غنبقى نحرك في الحوت حتى ينشف داك الماء وتدخل ديك الاقامه، تدخل الحوت مزيان، ونحيد هذا الحوت ديالي وندير العفر. هنايا غادي نزيد دابا واحد شويه ديال الثومه، حيت انا الثومه كيف قلت لكم كيف كنقول لكم ديما الثومه كنبغيها تبقى، ما كنبغيهاش طيب بزاف، كنبغيها تبقى شويه، يبقى شويه المذاق ديالها الحوت. سمحوا لي نحرك هاد الحوت ديالي هكا مع ديك الثومه، نزيد شويه الربيع حتى الربيع حتى هوايا باش ما يطيبش بزاف. الثومه والربيع، سيرتو الثومه والربيع في اي حاجه كنتو كطيبوها ما ديروهمش هما الاولين. كاين شي حاجه اللي تقدروا ديروها هي الاولى فيها الربيع والثومه، ولكن من الاحسن تخليوه حتى الاخر. دابا البنات غادي ندير الزبده باش غادي ندير الكالامار. غير باش نقول لكم الكالامار راه دغيا بالزربه، راه غمضي عينك حليها دغيا كيتصوت الكالامار بالزربه. فوالا البنات نفس الاقامه اللي درتها في الحوت الاول درتها في هذا حتى هويا. شويه ديال التحميره، البزار، الكمون، شويه ديال الملحه، شويه الصوجه، شويه ديال السودانيه. نفس الاقامه اللي درتها في الحوت الاول درتها في الكالامار. باش نقول لكم البنات الكالامار انا خليته هكا كبير، الا كنتو غادي ديروه بسطيله كبيره خليوه هكا كبير، كنتو غديروه بسيطلات صغار ولا دوك لي سيغار ولا البريوات غادي تقطعوه طريفات صغار عاد ديروه يتصوطا. دابا زدت شويه ديال الثومه كيف الحوت الاول، شويه ديال الثومه، غنزيد شويه ديال الربيع، دابا البنات في نفس المقله اللي صوتيت فيها الحوت غادي نزيد ثاني زبيده، وغادي ندير عليها شامبينيون نوار. فوالا غنصوتيه حتى هويا. كيشتو شامبينيون نوار راني قطعتو طريفات صغار، غنسمو شويه عرفتي راه تيطرطق هاد الشامبينيون. ما تخليوش البوطه مجهده بزاف حيت كيطرطق. غادي نسمو بشويه ديال الصوص الصوجا صافي بركه. نزيد شويه
ونخليه على عافيه مهيله نصوطيه هكا مزيان. زدت عليه دابا شويه ديال الربيع حتى الاخر، عاد زدت الربيع على الشامبينيون. الثومه حتى هي غنزيدها. فوالا صافي. هنايا من بعد ما درت الثومه والربيع ديالي خليتهم شويه. هاد الشامبينيون راه دغيا كيتصوت دغيا تيطيب هكا في المقيله مع ديك الزبيده. صافي البركه. غادي نحيد المقيله ديالي دابا. من بعد ما حيدت الشامبينيون نوار البنات دابا درت الزبيده وغادي نزيد الشامبينيون بلون راه ديجا قطعته طريفات. صافي. هاد الشامبينيون بلون هذا ما يحتاجش، حيت ما يحتاجش زعما يطيب بزاف ولا غير شويه. صافي. الربيع نزيد لقامه، شويه د لقامه، مليحه، تحميره، شويه البزار، شويه الكمون، شويه الهريسه وشويه ديال السودانيه غير شويه، وغنسم شويه ديال صوص الصوجا. صافي بركه. ونصوتي هاد الشامبينيون. علاش نصوتيه؟ غير هاد لقامه تدخل فيه غير شويه صافي وغادي نحيدو. ولا البنات هنايا على عافيه مهيله درت الربيع، درت الثومه، درت شويه ديال ديك اللقامه اللي بقات ليا، الهريسه، مليحه، البزار، شويه الزبده، وغادي نصوتي هادشي كامل. المهم اللقامه اللي درت في الحوت كامله درتها في هاد الثومه وهاد الربيع. عرفتوا علاش البنات؟ كتولي كاراميليزي، كتجي رائعه زوينه. البنات هانتوما من بعد ما تحرات ليا ديك الثومه والربيع صافي غنحيدها وغنزيدها على داك الحوت والشامبينيون وداكشي كامل اللي درت. هانتوما شوفوا معايا هنايا راني الحوت اللي درت والشامبينيون والثومه والربيع كلشي درتو في كسكاس. شوفوا كسكاس باش يتصفاو مزيان من داك الماء ديالهم. فوالا البنات هنايا دابا درت داكشي كامل اللي شحرت في المقله كيف شفتوا. دابا غادي نزيد الفيرميسيل اللي قطعته ديجا. شفتوا راني قطعته كامل هكا صغار، وغادي نسقيه هاد الحشوه ديالي بالعصير ديال الحامض اللي وريتكم قبيله. هانتوما شوف. وغادي نزيد عليهم البنات راه ما وريتكمش في المقادير حامض مسير قطعته طريفات صغار هكا حتى هو غادي نزيدو. وغادي ندير شويه ديال صوص الصوجا. صافي بركه. غادي نزيد شويه ديال لقامه، غير شويه، واحد شويه د لقامه شاطت عليا قبيله. شوفوا شحال غير شويه شاط عليا. غادي نزيدو هريسه والسودانيه حتى هي اللي شاطت عليا. شوفوا صافي. وغنمزج كلشي، غنخلط هاد الخليط ديالي كامل كلشي غنمزجو نخلطو. وها هي الحشوه ديال البسطيله ديالي ولا السيجار ولا البريوات ولا فاش اشنو ما بغيتو نتوما ديروا. ها هي واجده. غنخلط هاد الحشوه ديالي وبقاو معايا فاش غادي نعمر البسيطلات ديالي. ملي خلطت الحشوه البنات كامله نسيت ما قلتش لكم، خاصنا ضروري ملي خلطتها هكايا انا غير في هذا الاناء ديالي غنديروها في كسكاس على الاقل واحد 3 د السوايع باش ديك اللقامه التوابل وكلشي يدخلوا في بعضياتهم وتصفى مزيان. على الاقل 3 د السوايع نخليوها في كسكاس عاد نبداو نعمروا بها.
بنات من بعد ما خليت العماره خليتها تسقطرات مزيان في الكسكاس اللي قلت لكم درتها فيه. انا خليتها الليله كامله باتت باش تسقطرت ليا مزيان ديك العماره، طلقت الماء بزاف. المهم نتوما على حساب تخليوها 3 السوايع 4 السوايع، قد ما خليتوها اكثر قد ما مزيان. دابا انا غادا ندير بسيطلات هكا على شكل وريضه. غادي نحتاج الورقه كيف قلت لكم، الورقه راني حيدت ليها ديك الشنيت ديالها. غنحتاج هذا باش غنصيب البسطيله ديالي. غنحتاج شويه ديال الدقيق باش غنصب البسطيله وشويه ديال الزيت. دابا بسم الله على بركه الله غادي نبدا. غنسرح الورقه البسطيله ديالي هكا، نحاول بشويه، تحاولوا بشويه البنات باش ما تقطعش لنا البسطيله. هكا بشويه ندخل الورقه في هذا المول هذا، هكايا بشويه بشويه باش ما تفزرش لينا ديك الورقه. صافي انا ثبتها. دابا غادا نبدا ندير العماره. شويه حنا كنعمرو، ناخذ شويه ديال الشامبينيون نوار، شويه ديال الشامبينيون بلون، شويه ديال الكالامار. وكيف قلت لكم انايا ما درتش الكريفيت، بغيتو ديروا الكريفيت حتى هو يا تيجي زوين. انايا عمرتها. دابا غادي نبدا نهزها بحال غادي نديرو شي صريره صغيره بحال هكاك، هكا هكا. شويه شويه علينا نبداو نجمعوا هاد الصريره هكا. ايوا راه البوليس داير خدمته تبارك الله. انا خدامه والبوليس كيدور. صافي ها هي جمعتها البنات، شوفوا كتجي على شكل الوريضه هكا. صافي دابا نحيد هاد المول هذا ديالي. ها هي شوفوا كيفاش تجي، شوفوا شفتوا تجي هكا على شكل وريضه. دابا غادا نبدا هكا، شوفوا مزيان شنو غادا ندير ليها. غادي نلويها هكا غير شويه، ما نكرزوش مزيان. وانا شاده يدي غنلويها على هذا الشكل هذا، المره الاولى والمره الثانيه. صافي دابا غادي نبدا كنحط فيها هكا. غادي نبدا بحال غنبدا تجي فاش تبداو تلمطوا بحال هكا. كنبدا نلمط انا في البسطيله، نقلبها هكا وغادي نبدا نلمط فيها هكايا على هذا الشكل هذا. وغادي نبدا نسدها بالدقيق اللي صايبت. هانتوما البنات من بعد ما كيف قلت لكم دورتها كامله، سديت ليها الجنيبات كاملين لتحت بالدقيق. ها هي كتجي على هذا الشكل هذا وصافي. وتنخليوهم. انا دابا غنكمل الورقه اللي عندي كامله. انا تنديرهم في الكونجيلاتور وتنخليهم وقت ما بغيتهم راه تنجبدهم. ونتمنى يعجبوكم وتعجبكم الطريقه البسيطه ديالي باش صيبت هاد البسيطلات هادو. وبالصحه والراحه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.